أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخوانا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله معانا 4 عربيات مستعملين للبيع في مصر، 2 شيفروليه دبابة و2 ايسوزو ديمكس. ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالموضوع اللي معانا النهاردة، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة يا ريت تشترك في القناة وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربيات وكمان سعر العربيات وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2015. العربية استعمال من الزيرو، يعني رجل واحدة راكبة في العربية. العربية فيها جميع الكماليات، العربية فيها تكييف وكمان فيها زجاج كهرباء، والعربية فيها إنذار أصلي مش متركب. العربية باور، العربية بحالة ممتازة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2015. سعر العربية 245,000 جنيه. سعر العربية 245,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 254 91 291. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 254 91 281. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2018. العربية فابريكا بره وجوه. العربية فيها كاوتش جديد وفارش جلد جديد. العربية فيها رخصة لمدة سنة. العربية فيها طبلية صاج بداير استانلس. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2018. سعر العربية 260,000 جنيه. سعر العربية 260,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 213 41 600. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 213 41 600. العربية اللي معانا دلوقتي عربية ايسوزو ديمكس موديل العربية 2010. العربية قايم، العربية خليجي، العربية فيها رخصة طويلة، العربية ما فيش مسمار محلول من المكنة، العربية فيها طقم كاوتش جديد، العربية في حالة الزيرو تماما. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية ايسوزو ديمكس موديل العربية 2010. سعر العربية 225,000 جنيه. سعر العربية 225,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 191 13 494. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 191 13 494. العربية الأخيرة اللي معانا النهاردة هي عربية ايسوزو ديمكس موديل العربية 2014. العربية فيها عداد شرعي 85,000 كيلو فقط. العربية بحالة الفابريكا بالكامل، جميع الكماليات. العربية فيها رخصة شهر 8 2020. العربية فيها 4 فرد كاوتش لسه راكبين. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية ايسوزو ديمكس موديل العربية 2014. سعر العربية 287,000 جنيه. سعر العربية 287,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 01000 34 41 71. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 01000 34 41 71. موضوعنا النهاردة خلص، استنونا في مواضيع جديدة وأخبار جديدة على قناتكم على اليوتيوب قناة عربيات. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا بلايك وكمان تفعل زر الجرس عشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.